مال الزوج ديالك؟ كيفاش وصل لهاد الحالة؟ وصل لهاد الحالة ال patron غرق بهم الباركو، ماشي غير هو بوحدو. تفاهم مع ال mécanicien، الباركو كان ما خدامش، خدموه ما عمرش عامين هو بارك في المرسى، قالوا ليه خدموه نزيدوك خدم بثمن خليفة، 1,060,000 ريال باش كان خدام في هاد الباركو. خدم خرجو، قالوا ليه الا خدم الباركو غنزيدوك، هو صحاب لهم الباركو بغا يخدم، مشى معاهم بنيتو، هما راه بغاو يخدموا الباركو غير شوية باش يغرقوه يشدوا عليه راسو راسو. خدم الباركو ولا كيجيب فيه 500 طن ديال الحوت، راه كاينين الوراق كاينين الادلة، بحال هاد الماريه جاب فيه الحوت، الماريه الاخرى جات طيب مساوي، انا كنوجه ليه اتهام مباشرة، ما كنخاف حتى من واحد الا من الله. جا الباركو لقاه هبط هو من الدار، لقاه مجمع مع ال mécanicien، داك الماريه فاش خرجوا غرق ال mécanicien الباركو، الباركو خدام ما به حتى شي حاجة باش يغرق. واش هاد الماريه الباركو جاب 500 طن، الماريه الاخرى غرق؟ ما يمكنش هادشي، راه ما معقولش وما يدخلش للعقل. وانا كنوجه هاد الرسالة مباشرة لصاحب الجلاله، راه الداخلة فيها غير الفساد، la marine شفاره، كيشدوا الشهرية مع عند السنتيسي، كيشدوا الشهرية مع عند الباترونين كاملين حاكمين فيهم. وساعد بدل الراجل ال rapport وراجل بغاو يقتلوه في المرسى، وانا غنقلب على سيدي محمد فين ما كان غادي نلقاه، غادي نلقاه. الملك غنتلاقى به، غنتلاقى به، وعندي وثائق اللي غادي نعطيهم ليه، وعندي تسجيلات كلشي محتفظة به، ماشي كنقول غير كلام غير كذوب، كنقول هادشي عندي عليه وثائق، وانا متحملة مسؤولية، وانا راه غنمشي لباب القصر وغادي نبرك حتى نلقى الملك. الله يجعلني نجلس حتى شهرين. الزوج ديالك علاش قام باضراب النار في ما عرفتش، انا ما حضرتش. الزوج ديالي داير اضراب حيت كان بغا يطلعوه في واحد الباركو، وفاش مشى قالوا ليه ودي راه عندنا واحد الخليفة اخر 17 شهر الجاي، وصبر هاد الشهر، وفاش جا دابا هاد الشهر قالوا لي حكا كاين واحد الخليفة اخر طلعناه بلاصتك. وهذاك الباركو علاش ما بغاش يطلعوه فيه؟ حيت خاطر عنده مشكل في الوراق، وانا كنتحمل المسؤولية، عنده مشكل في الوراق، وعاطين 300 مليون la marine، وخدام كيجيب الحوت بلا ورقة، وكيتريي الحوت مخبي بحال مولاي رشيد، ما كيترييش في البلاصة فين كاين في الوزين ديالو الاصلي. و la marine شادة عندهم الفلوس وكيتريو الحوت مخبي، حيت راجل ما كيعرفش الغش، الا طلعوه فيه غادي يفضحهم. اللهم خصهم كيفاش يديروا يليتيوه باش ما يطلعوش هذاك الباركو. وهذا الشيء اللي كاين.